Votre esprit en réveille tout en douceur grâce à la combinaison de la LED rouge énergisante et de la chaleur qui prépare votre peau à recevoir tous les bienfaits de cette formule hydratante et anti-pollution. Détendez-vous et profitez d'un massage du visage apaisant. صباح الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. انا صافا شويه. الناس اللي متابعينا في انستغرام يكونوا عارفين لو بروبليم اللي عندي هاد الايام هادي. جا بروبليم دينسومني 3 جور ما كناش كاع كنعس بكري مع جوي ديك 10 ل 11 كتعاود تضربني الفيقه مع جوي ديك الوحده جوج اي صافي تنبقى فايقه ما تعاودش يجيني ناس. دونك هيير جيتي ايبر ميغا فيبل، عرفتي ما قدرت فريمون ندير حتى شي حاجه. جيتي كاو وعرفتي كنبزز على راسي ديك باش نعس اي ما كناش. دونك هيير جي بري ان رونديفو avec mon médecin. مشيت و جو lui expliquer la situation كيفاش دايره وكلشي. اي عطاتني تو سامبلومون دو مغنيسيوم وهو اللي خديت البارح مع جويديك لا البارح خديته مع التسعود قالت لي خدي مع جويديك 7 8 خديته مع جويديك التسعود ومع في التسعود ونص بحال هكاك ونعست الحمد لله. دونك جي بو ريكوبيري واخا فقت بكري. انا زعما من عوايدي كنفيق بكري هكاك تضربني الفيقه اي ولف واخا نعيا من نعس راسي في الصباح صافي كنحل عيني كيخصني نفيق. مي الحمد لله هيير جي بو موندورمير. خديت البارح اون تيزان ديال لويزا وهذا ولا كامومي خلطتهم بجوج وشربتهم. اي بور سا شفتوني فقت ودرت لو ماسك ديفايس ديال فوريو في وجهي. جي بيان نيتوايي ما بو فريمون. جي بري سوان ديال شي شويه هاد النهار هذا باسكو ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا، ولكن عندي لي سيرن ووجهي دابا صافا من بعد ما غسلت ودرت لي سوان ديالي ديال لو ماتان صافا. مي البارح فريمون كان شاحب جدا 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 جدا. اي فوالا دونك اليوم غادي ندوزو معايا لا جورني. صراحه هاد لو فلوغ درتو باش انا نتاكتيفا معكم باسكو جو سوي انا تري تري فيبل واخا هكاك واخا نعست، ولكن عارفين داك النعاس ديالي ما كيتعودش. اي صافي 3 جور عرفتي راه سي با فاسيل فريمون. جي با فيرمي لوي ابين واحد 2 زور ابين وتعاود ضربني الفيقه. دونك غادي تونسوني هاد النهار هذا وغادي ندوزو لا جورني ديالي انصومبل. البارح جي دو ريبورتي كاع لي كونسلطاسيون ديالي. ام سو سوري بور توت لي زابوني اللي متبعين معايا سور دايت برو. شكرا لكم بزاف على لا كونفيونس ديالكم. بزاف ديال لي شيري التحقوا بيا سور دايت برو. ان شاء الله نوصلوا لو بوا اوبجيكتيف انصامبل. اي بور لي بيرسون انتريسي بور لا بيرت دو بوا نخلي لكم لو كونت ديالي برو ديال دايت برو .jc في انستغرام. هو غادي نكتب لكم هنايا. بالنسبه للناس اللي اشاك فاش يقولوا لي ما تيلقاوش غنخلي لكم لو لين اللي غيديكم ديريكتومون لا باج بور مو كونتاكت ان شاء الله بور prendre un rendez-vous ou quoi que ce soit. Voilà donc انا فطرت. j'ai fait quelques consultations. باقيين عندي دو سويفي مي لو سويفي تا كيخرجوا الناس من الخدمه عاد ils préfèrent parler باش نكونوا عاد تريبوزي وكلشي. اي سا دور با لونطون دونك تيكونوا خفافين صراحه. هادشي اللي كاين. غادي نمشي نشوف نطلع شويه على ديك لا كويزين حيت البارح تالمون جيتي فاتيغي خليت الماء ديال الغدا وخليت الماء ديال العشاء. عندنا اللي وجد العشاء ولكن فريمون داكشي كله بقى تما. عندنا نخشى داكشي في ليفيو وخوي عليه الماء باش يرطب باش انا فاسيلمون نغسلو في الصباح. بوغ لي بيرسون اللي تيقولوا لي عندك لو لافيسيل وما تغسليش الماء بيدك بارفوا تيكون لافيسيل عامر و تكون اون توت بيتيت كونتيتي ديال الماء. دونك اكوا بون انني نخوي داك لافيسيل ونعمر داكشي فهمتوا. دونك فاش يكون شي شويه صافي جو بريفير انني ندوزهم بيدي تنقول صافي كيسيون دو طون وصافي. مي سينون زعما فاش نشوف راسي صافي مطحطحه وداكشي وكتخاويه راه كنخشي على حساب مون ناز وصافي. سوفون تيكون عامر سوفون بحال دابا راه خصني نخوي عاد نخشي هاد الماء هادو. انا نشوف واش غنخشي ولا غادي ندوزهم بيدي. دونك نتلاقاو في لاكويزين ان شاء الله. اليوم غادي ندير ان كيك تري تري بازيك غير بوغ هكا لو غوتي ولا الفطور في الصباح بوغ عدنان وتا انا اوسي. دونك يكون عادي جدا هكا ان ميلانج انتر شوكولا وناتور وهادشي اللي كاين. جبت لكم الصخفه. يلا نتلاقاو في لاكويزين.
لي شيري انا شعلت الفران على درجه حراره 180 باش يسخن ليا، وانتر تو غادي نوجد معكم هذا الكيك فريمون ساهل بزاف، راه بريسك تو الموند كيعرفو. الوغ هنا غادي ندير 4 ديال البيضات، غنزيد لهم ساشي ديال لو سكر فاني، واحد القبيصه ديال الملح، وكاس ديال السكر سنيده. انا هنا عندي لو سكر بغان، تقدروا توصلوا حتى لكاس ونص ديال السكر سنيده، المهم كل واحد على حساب الحلاوه اللي تيبغي. غنجيو غنضرب هاد المكونات كامله مع بعضياتها لمده ديال 5 ديال الدقائق حتى فريمون الخليط يتضاعف ويولي واحد اللون شويه بحال بيض، اونتر بيض وصفر. هنا غنزيد كاس لارب ديال الزيت، وغنزيد كاس ديال الحليب اولا كاس ديال دارون مسوس، انا ما لقيتش عندي دارون مسوس، وغنعاود نضرب عاوتاني. الوغ هنا غنزيد 2 ساشي ديال الخميره ديال الحلوه، ديما حاولوا تغربلوها، وغادي نزيد 2 كيسان ونص ديال الدقيق ديال العنبه حتى هما نغربلوهم. لي شيري وغنطربوا هادشي كامل. الوغ فوالا لي شيري، ها هي لا تيكستور ديالها. دونك دابا هنا خديت واحد الاناء واحد اخر، حيت غادي ندير شويه هنا تقريبا الربع ديال هذا الخليط هذا. هنا غنضيف ساشي ديال الكاكاو، وغنضيف واحد شي شويه ديال القشور ديال الحامض حيت كيعطي واحد النكهه زوينه مع الكاكاو. ما كانش عندكم بلاش صافي. دونك هذا غادي يكون الخليط الاول، وهنا غنضيف واحد شي شويه ديال الحليب صافي باش تجيني بريسك لا ميم تيكستور، ونخلطوا هادشي كله مع بعضياته. الوغ فوالا لي شيري، ها هو لو مول انا اللي غادي ندير، هذا العادي الطويل، تقدروا تاخذوا نتوما اي مول. دونك هنا درت ليه شويه ديال الزيت وشويه ديال الدقيق باش ما يلصقش. غادي نجي نخوي هذا الخليط كامل ابيض، هنا غادي نجيب هذا الخليط الكحل، غادي نحاول نخويه هنايا في الوسط. هنا غناخذ واحد العويد ديال الخشب، وغادي نحاول هكا ندير لو ميلونج. صافي وغادي نخشيها في الفران تقريبا واحد المده ديال 35 دقيقه على درجه حراره 180 تطيب، ونوريكم كيفاش جات. فريمون كيك عادي جدا جدا جدا، ولكن كيجي زوين هكا مع اتاي ولا قهوه في العشيه. بون لو كيك ديالي كيطيب،
دونك دابا غادي نمشيو باش نوجدو الغديوه ديالنا. غادي ندير فريمون شي حاجه خفيفه باسكو توتالور جبت قطعات ديال الدجاج يديكونجلاو، وقبيله وانا تنفكر شنو الحاجه البسيطه جدا اللي نقدر ندير وما بقاش واقفه بها صراحه في لاكوزين بزاف. دونك غادي ندير دي نوي بالبولي والبوافون صافي، ما غاديش نزيد عليهم خيزو ولا شي حاجه اخرى حيت انا تعجبني الفلفله لوغو ديالها تعجبني بزاف، وريشتو ميدم بزاف الفلفله كتعجبني لوغو ديالها بزاف. اي دوكو غنديرها غير مع البصيله والفلفله، دونك لي 3 تيب ولا لي 3 كولور صافي. يلا نوجدو الغديوه ديالنا.
بغيتي ندير فيه الخضره الاخرى نتا فلفلات بصح بين Bon, les chéris, j'ai tout nettoyé. J'ai vidé le lave-vaisselle وعاودت عمرته ما نشعلوش دابا حيت مازال ما عمرش صافي. دونك هنا كنسخن الماء باش ندير واحد 3 en 1. ها هو لو كيك كيفاش كيجي شفتوا il est très moelleux عادي فريمون عادي بازيك ايوا تيجي زوين. عندنا راه ديجا خدا دو طرونش. انا يلاه دابا غادي نمشي باش نبدا المونتاج. غترجع الروح. جات زوينه صراحه ما ناشفه ما فازكه هي هذيك. بالنسبه للفران البنات كل واحد والفران ديالو. بحال دابا انا الفران اللي عندي هنايا في لاكويزين كنشعلو الفوق والتحت باسكو عندي لو كاتالوج ديالو. وفاش تكون مثلا اون بات لوفي تيقولك شنو خصك ديري. دونك انا عندي تنشعل الفوق والتحت ماشي الفوق والتحت. كتكون واحد الشريطه الفوق والشريطه كامله لتحت. شرطه ما عرفتش واش عندكم بحال ديالي ولا ما عندكمش بحال ديالي. كاين عاوتاني الفران العاديه اللي خاصك تشعلي عليها غير لتحت حتى طلع عاد تشعلي عليها الفوق. دونك فريمون سا ديبون دو شاك فران. دونك هادشي اللي كاين. جيسبر فريمون انكم تكونوا دوزتوا معايا وبقيت زوين صراحه. هذا الفلوق هذا كان خفيف ظريف ولكن موتيفيت انا راسي معكم باش تعرفوا انكم تتعاونوني بزاف صراحه. قلت الا درت فلوق هكا غادي يعاوني نتحرك شي شويه. غير هزي ديك الكاميرا ديها لهنا بدلي لا باتري باش تعاود ترجع فيا شي شويه ديك لينيرجي باسكو البارح جيت فريمون تري فيبل. لي بيرسون اللي متابعيني في انستغرام راه عارفين هادشي. بالمناسبه ما تنساوش تابوني على الكونت ديالي ديال انستغرام راه كنبارطاجي معكم بزاف ديال الحويجات تما. وهادشي اللي كاين. دونك انا غادي نبدا المونتاج ديال هاد لا فيديو هذه باش نحطها لكم ان شاء الله باذن الله غدا ولا بعد غدا. جو بونس غدا نحطها لكم غدا يلا باش ما تعطلش عليكم الا كملتها اليوم. سينو غدا غادي يكون عندي شي شويه شارجي دونك جو با فلوغي لا جورني. غنفوكاليزي شويه على كونسلطاسيون. كاين بالنسبه للبنات اللي تيقولوا لي نبارطاجي معكم لا روتين شوفو ديالي اكطويل ولا روتين فيزاج. لا روتين فيزاج راه بارطاجيت معكم شنو كندير فريمون هاد الايام هادي. با غران شوز. كل مره كندير شي حاجه ماسك غوماج غير باش تعاود ترجع ليا ديك الاشراقه ولا معان ديالي. بارطاجيت معكم لي برودوي بور شعري. جو سوي توجور ان تران دو تيستي واحد لا غام راني كنت قلتها لكم. اي جو بونس كو لا ديفيرونس راه كاينه بارابور لشعري كيما كان نتضرر من بعد البحر ولا بيسين. دونك فوالا انا غادي نكمل 3 ان ديالي والكيك ديالي ونسالي المونتاج وغنمشي ندير دودو. دونك ما غيكونش العشاء اليوم باسكو فريمون شبعانين. حتى عندنا بقات من قبيله مع واحد الريدو عرفتو هذا الريدو توتالور كنت جالسه بغيت نطلعو جيت نطلعو ويهبط كامل ديك باق ماشي الريد ماشي ما عرفتش كنشرح لكم. المهم هذاك الريدو ديال برا. دونك الصباح مسكين ومشى بقات المعاشره اللي دوك السمطات وداكشي. دونك راه تصوبوا
وهذا الشيء اللي كيعطوك. هذه هي لا جورني ديالنا كيفاش دازت خفيفه ظريفه، ما فيها حتى شي حاجه انتريسونط في الحقيقه، ولكن قلت انني ما نغبرش عليكم وكم سا كنبقى اكتيف. فاش كنعرف راسي انني كنرمي فلوق مورا فلوق تنبقى فريمون حتى انا اكتيف ومواظبه على يوتيوب. فوالا دونك جيسبر كو سا فو فرا بليزير انكم تشوفوني مره. كنبغيكم بزاف، شكرا بزاف مره اخرى على الحب ديالكم، بوسه كبيره مني لكم، ونشوفوا في الفيديو الجاي.